إذا جونية حرة وسيدة ومستقلة وبيروت الغربية محتلة أو غير منطقة من مناطق لبنان محتلة، معناتها كلنا محتلين. نحن يا أخوان يلي بدنا إياه بكل بساطة، بدنا نكون أحرار، بدنا نكون مستقلين بكل معنى الكلمة للاستقلال، بدنا نكون أسياد نفسنا بكل معنى الكلمة للسيادة. نحن المعركة تبعنا والحرب تبعنا هي حرب ومعركة سيادة. نحن نهار يلي السيادة تبعنا بنفقدها، نهار يلي استقلالنا الحقيقي بنفقده، ساعتها لبنان بيكون انتهى، ساعتها بنقدر نحط الجمهورية الكذا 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 اللبنانية، بيكون لبنان انتهى.